الدهر الثالث البروتيروزويك ايون. عدة أحداث حصلت بهذا الدهر، أحداث جيولوجية، أحداث بيولوجية، وهذه الأحداث مرة جديدة غيرت شكل الكوكب. هذا الدهر بيمتد من المليارين و500 مليون سنة لل500 مليون سنة. هذا الدهر هو عبارة عن مليارين سنة. شو كان عم بصير بهالمليارين سنة؟ الحلقة يلي قبل انتهت انه السيانوبكتيريا كانت عم تصنع اكسجين، وهذا الاكسجين كان عم يطلع على الجو، وكانت الدنيا بألف خير لحتى ما كمية الاكسجين بالجو زادت عن حدها. لما زاد كمية الاكسجين بالجو صار في مشكلة كتير كبيرة، كتير كبيرة. صار اول انقراض عظيم على الكوكب. أنا قلت لكم بالحلقة اللي مرقت إنه الأكسجين هو عبارة عن أوساخ بالنسبة للسيانوبكتيريا، يعني الأكسجين هو سم. فصارت السيانوبكتيريا تختنق بالأكسجين اللي هي عم تصنعه. غريب صح؟ بعرف. الخبر الحلو إنه مش كلهم ماتوا، في كم وحدة زمطت، خاصة اللي كانوا عايشين بأماكن الأكسجين فيها قليل مثل قاع المحيط. وهذا الحدث اسمه The Oxygen Crisis. ومش بس هيك، هذا الأكسجين حول الكوكب لطابة ثلج. مستحيل. لا، مش مستحيل. حالكم كيف؟ لما صار يطلع الأكسجين على الجو صار يتفاعل مع غاز الميثان يلي هو كان موجود بكثرة بهداك الوقت. معروف عن غاز الميثان انه هو من اقوى غازات الاحتباس الحراري، يعني هو يلي كان عم يحبس حرارة الشمس على الكوكب، يعني هو يلي كان عم بدفينا. فلما الاكسجين صار يتفاعل مع غاز الميثان صارت كمية الميثان بالجو تنخفض، وهيدا خلى حرارة الارض تنخفض، وفتنا بعصر جليدي. عصر جليدي. وهيدا العصر الجليدي بقي 300 مليون سنة. ولما خلصت ال 300 مليون سنة وبسبب البراكين والغازات اللي كانت عم تنبعث على الجو صار يدوب الثلج ويبين المرج. عم بمزح، ما كان في مرج بهداك الوقت، بعدنا ببكتيريا مصنوعة من خلية وحدة. وعسيرة الخلية الوحدة، أنا خبرتكم بالحلقة اللي مرقت إنه الخلية البكتيرية هي عبارة عن بروكاريوتيك. هلأ حيظهر نوع جديد من الخلايا يلي هن اليوكاريوتيك. إذا بينك وبين حالك عم بتقول إنه هيدي المعلومة منا مهمة، أنت غلطان. هيدي كمان وحدة من اللحظات المصيرية اللي صارت على كوكب الأرض، عشان الخلية اليوكاريوتيك فيها مكونات أكتر وعندها إمكانيات أكتر. هي السبب يلي خلى يصير في إمكانية لكائنات حجمها أكبر ومالتي سيلولر، كائنات متعددة الخلايا مثلنا. طب كيف؟ العلماء بيفترضوا انه ظهور اول خلية يوكاريوتيك سببها عملية اسمها اندوسيمبيوسيس، يلي هي بتقول انه صار في دمج لاثنين او اكثر من البكتيريا ببعض. بمعنى تاني، في بكتيريا بلعت بكتيريا تاني. ايه، بكتيريا بلعت بكتيريا تاني، وهيدي التاني هي يلي حتكون كلوروبلاست أو ميتوكوندريا للأولى. يمكن تحس إنه هذا الافتراض سخيف، بس بالحقيقة هو مدعوم بأدلة. وأحد هيدي الأدلة هو إنه الميتوكوندريا في بقلبها دي ان اي، وعندها القدرة إنه تنقسم مثل البكتيريا، بالإضافة إنه عندها نفس الحجم. ومع الزمن خلايا اليوكاريوتيك قدروا يتجمعوا مع بعض ويعيشوا كمستعمرة، ومع الوقت هيدي المستعمرات تحولت إلى كائنات متعددة الخلايا. مع نهاية هذا الدهر الكائنات اللي كانت موجودة كان تنوعها قليل،
يعني ما كان في أنواع كتير، أو على القليلة هيك السجل الأحفوري بيقلنا. أحد أهم الأحفورات يلي ترجع لهيدا الدهر إدياكارا فونا، وهيدي الأحفورات بتأكد إنه كائنات المالتي سيلولر انوجدت بآخر هذا الدهر. بس هذا الكائن انقرض. بس أحد الكائنات اللي كانت موجودة بهداك الوقت وبعدها ما انقرضت هو السفنج. شو كان عم بيصير من الناحية الجيولوجية للأرض؟ سطح الأرض كان بتغير مستمر، أكيد بعده عم يتغير لهلا. تغير شكل القارات عدة مرات، تكونت قارات عملاقة رجعت تكسرت، رجعت تكونت قارات عملاقة جديدة رجعت تكسرت. من أشهر القارات العملاقة اللي تكونت بهذا الدهر هو كولومبيا، وبعد ما تكسرت كولومبيا الشقف رجعوا تجمعوا مع بعض وكونوا قارة عملاقة جديدة يلي هي رودينا. وبالوقت يلي رودينا كانت عم تتكسر دخل الكوكب بعصر جليدي جديد. طب ليه القارات بتتكسر ترجع بتتكون؟ سطح الأرض دايما عم يتحرك بس بشكل بطيء، يعني تقريبا من 3 ل 5 سنتيمتر بالسنة. أول شي بدك تعرف إنه سطح الكوكب منه قطعة وحدة، هو عدة قطع مثل البازل، كل قطعة بنسميها صفيحة. وسبب الحركة لهول الصفائح هن عمليتين، أول وحدة اسمها sea floor spreading وتاني وحدة اسمها subduction. أول وحدة مسؤولة عن تكون أرض جديدة وتاني وحدة مسؤولة عن ذوبان أرض كانت موجودة. ومصدر هيدي الحركة هن الحمم يلي موجودين بالطبقات التحتانية، وهيدي الحركة ما بتوقف أبدا. كل الوقت اللي حكينا عليه لهلا من أول حلقة لليوم، من بداية تكون الكوكب لليوم، هذا كل الوقت يسمى بالبري كامبريان أو الوقت ما قبل الكامبريان. وهيدا حيخليكم تعرفوا إنه الحلقة الجاي حنبدأ بالكامبريان يلي هو نقطة تحول على الكوكب. ما تروحوا عليكم، ما تنسوا اعطوني رأيكم، وإذا عندكم أي أسئلة اسألوني إياها بحاول أجيبكم عليها، ونلتقى بالحلقة الجاي. باي.